السلام عليكم الإخوان الأخوات، حياكم الله جميعا بعد غياب طويل. ونعود من جديد. الإخوان، مبروك على المنتخب المغربي، ومبروك على الجامعة الملكية لكرة القدم برئاسة السيد قجاع. برافو، وبرافو اللاعبين، برافو للمنظومة اللي كتسهر على كرة القدم في المغرب. وتحية خالصة لصاحب الجلالة محمد السادس اللي كيشرف على الرياضة بنفسه. وتحية ليلو، وتحية للسي القجع، وتحية للشعب المغربي، وتحية للاعبين اللي رفعوا الراية المغربية. والإخوان، ما كنتش غندير هذا الفيديو، ولكن درته ملي شفت الحقد الإخوان ديال الإعلام ديال الجيران، خصوصا ملي كان في البداية ديال قبل ما يلعبوا الفينال، كيقولوا أودي مدغشقر فهو عندهم إيكيب واعر، وعندهم كتبقى مدغشقر الدولة القريبة إلى المغرب والأشقاء ديالنا. وفي الحقيقة رغم بُعدي على المسافة كيبقاو أحسن. ما غنجمعوش كلشي، حيت الجزائريين فيهم الأحرار، فيهم الناس اللي بغاو المغرب تربح، ولكن الإعلام الإخوان. ولكن بعد التتويج بالكأس كان هناك الإخوان اعترافات ببنادم بلا ما يحس. الإعلام بدأ بالاعترافات، وبدأ بالاعتراف بالخروقات اللي كاينة في المنظومة ديال الكرة في الجزائر، وبزاف ديال الحوايج اللي آه، بقاو كيهضروا عليهم بلا ما يحسوا الإخوان. وهذا إذا يدل عن الاعتراف الصريح بالمغرب اللي هو قوة في الكرة ولا في جميع المجالات. وعاشت المملكة المغربية، وعاش ملكنا محمد السادس نصره الله. ونلتقي في الكان وكأس العالم إن شاء الله بحول الله. ورغم هذا الشيء كامل كنقولوا للإخوان الجزائريين مرحبا بكم في المغرب، إلا واحد الحاجة: جيبوا معكم الفلوس، ما تجيبوش الدينار، راه ما كيتصرفش. شوفوا، لا كاين شي دولار، ولا كاين الاورو، ولا الدرهم ديال الامارات، ولا ديال السعوديه، ولا شي هذا. المهم ديالكم راه ما كيتصرفش في المغرب، وحتى في البلاصه، وما غياخذوا من عندكم حتى شي واحد. اذا كون مهيأ. الشعب المغربي مضياف، تقدر تاكل ماشي مشكل، ولكن خصك ضروري. وهذا طلب، في الحقيقه طلب خصو يكون، خصوصا على الإخوان في الجزائر، يكون عندهم ريزيرفاسيون دوتيل وبي الي غوتور، حيت اللي غادي يجي يمكن ما غاديش يرجع للجزائر، وغادي يكون فعلا ما غاديش يرجع، حيت كنشوفوا الشعب مغلوب عن الأمر ديالو. ولكن واش قوة مغلوب على الأمر ديالو كيهضروا هكا حيت السعار كاين في، لا بالنسبة للكبرانات، ولا الأخبار ديال الكبرانات، ولا الرياضة ما خصش يدخل فيها بنادم، لا سياسة ولا حتى شي حاجة. هضر بمصداقية صاحبي، هضر بمصداقية. هو صافي هضر بمصداقية. كرة هادي كيلعب ما كيلعبش، صافي هاديك منتخب كيلعب، يكون ديال الجزائر ولا ديال المغرب ولا ديال تونس ولا لا دي. ولكن انت كتلقى كتشجع برشلونة، وكتشجع ما عرفت شنو، وكتشجع اي هاديك فريق، واللي فريق ديال الاخ ديالك والجار ديالك، وهاديك كتقول لا هو ما غير يديوهش، لا هو هادي مدغشقر عندهم طاكتيك، عندهم منتخب، واش سريف.
لو كان بقات السينيغال ولا شي هاديك نقولوا ودي راه زعما صراحةً، ولكن مدغشقر الأخ ديالي لعبوا زعما صراحةً، لعبوا كان ماتش في القمة من الطرفين، ما نقولوش أودي لا ما لعبوش وما وصلوش مدغشقر للفينال كيما كتقولوا أنتم الكولاسة والكولاسة والمغرب والمغرب حاضر في إفريقيا وعنده نعم حضر في إفريقيا، هذه لا مفر منها كما قال طارق بن زياد. المغرب حاضر بقوة في إفريقيا، ولكن حاضر بالخدمة، حاضر بزاف ديال الحوايج، ماشي حاضر بالفراغ ولا بالكلام ولا الكولسة كما كتقولوا نتوما على الكولسة. الشريف واللي زرع غادي يحصد، وإلا ما زرعتيش الأخ ديالي غيطلع الشوك، نتوما زرعتوا الشوك كتحصدوا الشوك، هادشي اللي كاين. ما كنهضرش مع الجزائريين الإخوان، كنهضر مع الإعلام الجزائري اللي السعر ديالو خرج، ولكن في الأخير استسلم إلى أمر الواقع وبدا كيقول أودي المنتخب المحلي. إييه كاين منتخب محلي، وكاين الحمد لله الكرة المغربية بجميع الأطياف ديالها، لا النسائية ولا الشبان ولا الناسيونال، وموعدنا في الكان إن شاء الله بحول الله في المغرب، ومرحبا بكم إلى المغرب إن شاء الله بحول الله، ولكن جيبوا الدوفيز.